Je pense que notre pays n'est pas encore préparé pour ce genre de température. ثاقي تموغلي قمذانان غفوسان نشتوا ذو سميض قصيحان إسعدان ألا دغا أين ديلا وذفل يوثان ذياك ثاميوين نتمورث النار ويا اليوان ذينا ويرجع غياقي وذاين يقذومان زال 15 بوسان ومن وغال غاري سكواساني عدان مبلا الشك نافيا الثالث ثوخار غف ثايض ونتعقل راه ثالث ذيين الله الشتوى ثغال ذا نبذو ثفسوث ثغال ذا خريف أيا درا ذا شو يسبا بوايا ما تيذات يلاد وبدال اللي حالا تيناو 30 قرايا إوا كان دنا في الجواب غافي استقسين النار نقصد ويدي تخصان قوايا ناغ الوكلة ثغناوث نسالان التيناوث أنوالي ذا شارع دينين وذا شو يخدم والموسى إوا كان أذي سحبي فارغة في ثوذارث بومذان أسوناط سوماثا لونام ناغ الوكلة ثغناو في توكلفان سليحالا تيناو تابعنا غير وغليف نصيوض 19 الجهات ذي المساند دي الهون ستيناوث الوقت ويا الثالث ذو سفدين البلانات يعنان اياكي النفذغان الجهات يتابعان غير غرس امثين وهران بشار غردايا قسنطينة خدمة تجميعي وكان أتصيوضان تسلان يعنان ثيناوث غير يمذانان أني ذا ملان L'Office national de la météo, l'ASIC, UNEMA, l'Office national de la météo في وحدس 1975 يدفع وحدس ساعة ثورة ساعة au niveau central ساعة plusieurs départements ساعة le département de la prévision, le département de la climatologie, le département de la maintenance, le département de la DFC, la direction des finances, il y a la DCE, c'est la coordination de l'exploitation. Il y a la DDP, c'est la direction du développement et de la planification. Le GET, c'est les départements au niveau central, le GET complexe. Maintenant, les stations météo, nous avons 78 les stations météo professionnelles et sur le territoire national. Les observations, كل ساعة تتشجع le centre. كنا تشجع les données des stations دقيق نخدم l'analyse des données دقيق ما تجيهاش les stations il y a le centre national de télécommunications météorologiques au système département central il est chargé de la collecte des données météorologiques on fait l'analyse des données au niveau du centre national de prévision c'est à 4 البوعة يخدم أزالير بالوكلاية أنا في الجهة يجمعان يسالان التيناوث سيال ثما ذي ثمور النار وسقل موسان النظام ستاويلات التكنولوجيا ثثرارث سبدايا جونيوران وسفوغان تساويل لو بي ام اس يدي سفقانان امكن تتيلي لحالة تيناوث يالاس ناغ يومي يقارن لي بريفيزيون ميتيرولوجيك ذاك سونتر بريفيزيون ناسيونال ميتيو الا كتظن بلي ذاك يتصفى لي بريفيزيون للجزائر نخدم ذاك لي بريفيزيون
24 ساعه 48 ساعه 150 الا لقيتيها تزرب بالليل لا بريفيزيون ما 24 ساعه 48 ساعه هادشي اللي تقعد زعما تدير الصحه ملي تكون تبعد الوقت لا بريفيزيون تنقى الشهور امي كنخدم لا بريفيزيون هادي الا لقات زعما قبل ولا ديك السونتراغيني خير لا الشوال انسيدنتات لا المقام لوبسيرفاسيون ميتي عندي لا البارك ميتيو اوك الموندو كلي لانت دي زايروبور عندنا نظام لي ستاسيون دوبسيرفاسيون دينا كل ساعه لوبسيرفاتور ادي هو لي دون لا تمبيراتور لا بريسيون لو فون ليميديتي كل ساعه انت شكاع من ساعه ريزون دو ترانسميسيون مونديال يتجاري لورغانيزاسيون مونديال لا ميتيو مي دا ريكورتي ني دوني انت شكاع نقول لي سون اللي كيتوقع هذيك السونتر بريفيزيون ان بعد لي سونتر لي مونديو يدناهم زوال ني دابا الخمس عند مقارن ان موديل دو بريفيزيون سي ان موديل ماتيماتيك نيميريك مي خمن كل 6 سوايع هذا يخدم الموديل هذا لي دوني بروت لا بريسيون لا تمبيراتور ليميديتي لو فون وين ملي تشكانا هذاك السونتر الساعه ان لوجيسيال هذاك انشمل هذا اللوجيسيال الا مقارن ان بريفيزيونيست دوني من نخدم مقارن ان بولتان دوبسيرفاسيون ميتيو اثناء اسهم ان ديفيزيون il y a deux types de prévision il y a la prévision de temps il y a la prévision du client la prévision de temps c'est le centre national de prévision météo لا une prévision يوباس المليون مليون لا انها تصل 150 لا la prévision du climat يقدم السيرفيس كليماتولوجيك تصور 6 شهور اسكواس نعرف الفرق من بعد ما تلي كثار 6 شهور نعرف اسكواس قال الناس سي با سي بريفيزيون دو طون سي ان سيناريو ام كايدير الحال لو كان هذيك كيدير اش تلقاو فور نعرف طيج نعرف شتا ام كايدير السيناريو الزاف فينا قد زامي الحاجه سكوت لا بريفيزيون تبعد في الوقت سكوت لا بريفيزيون زعما تخص صافي كينيتو زعما يديروا فاغ ميت لا بريفيزيون تاع شهر زعما صدق لا بريفيزيون تاع شهر مي لقى الزرب بلي ونا توالي لقى يبقى روس بلي الصحويه 100% شكون تبع الوقت تنقص لا بريسيزيون لا بريفيزيون نجي هنايا ندرس النماذج تاعي لي موديل نيميريك ندرس ومن بعد نستخلص نخرج موديل اللي يقنعني باش ندير لا بريفيزيون تاعي يو فوا كي نخرج لو موديل تاعي نبدا ندرس لي بارامتر تاعي في لا 500 مليبار لون سيرفاس اي تو لي تمبيراتور اي تو ندرس ومن بعد نروح للصال دو بريفينغ يحضروا فيها التقنيين مهندسين وتما تبدا الاسئله انا ندير البريفينغ تاعي انا ندير لا سيتواسيون تاعي لو طون واش يكون اليوم وغدوه والمهندسين والتقنيين يقوموا بنقاش ومن بعد في النقاش هذاك انا لازم نقنعهم وكي يقنعوا يخرجوا انا نجي هنايا ندير نشره جويه هذه النشره الجويه نوريها لكم نكتبها بالفرنسيه نهبط هذه معنا ونطلع اسمحوا لي دقيقه سي النشره الجويه فوالا هذه هي النشره الجويه هذه نقوم بلي نكتب هذه النشره الجويه هذه تخص صحاب التلفازه وصحاب لاسيستونس ليها هما من بعد يقوموا بكتابه سيد كما نقولوا لي بولتان تاعهم اللي بعثوهم كما نقولوا الجهه المعنيه انا يفوق كون جو تيرمين مون بولتان جو لو ترانسمي البولتان تاعي يروح ديفيزيون جينيرال ما في اوروبا لو كان يحوس على البولتان تاع الجيري يجي يخرج صافي ديفيزيون ناسيونال et international. Une fois que je termine le bulletin de le BMS, on met d'accord, on diffuse le BMS. Quand il y a du BMS, il y a plusieurs BMS. Il y a BMS de pluie, il y a BMS de neige, il y a الرياح, ça fait des BMS seulement. Une fois qu'on prend une décision, j'envoie un BMS. Une fois que je termine, نكمل انا les directives تاعي, نروح directement الموديل تاع لي برنامج نشوف حالة البحر. باسكو عندنا حالة البحر نديرو الترانسمي اون فرونسي اون اونغلي صافي يوم فوا نديرو بالعربيه بالفرنسيه ترادويه اون اونغلي باسكو هي دي كومباني انغلوفون هي دي فرانكوفون
هذه كي نكمل هذو لي بولتان تاعي. وكاين لي كابيتالين هذوما تاع كيما نقولوا لي بور. عندي سبعه عندي ارجي، سيكدا، بجايه، عنابه، ارزيو، وهران. هذوما جيجل، هذوما لي بور هذوما لازم كوتيديانمون نبعثوا لهم دي بولتان باش يشوفوا الاختصاص، خاصه المناطق لي بور وين كاين لي بترول كيما سكيكدا، ارزيو. هذوما يسحقوا بعض المعلومات عن البواخر ديال البتروليه. ذي الوكلاياكي إجنيوراني تخصن قايا تسنادين ستلقى غفينك وشودان غار فينا وثذلي حلاغينس. أما كان دي تيلي أنفدال نسالان التينا وثير الوكلايا ذي الموسان النظام نتمورا في فرانيين. أما الروك، تونس، تمورا النظام تولوز، جدة، القاهرة. مي تجمعت لي دوني اللي تشكال السلطه الناسيونال. السلطه الناسيونال انا تشكال السلطه ريجيون النظام ام كازابلانكا، ام لو كير، ام نيامي، ام داكار. دار ويكيني دار نشكال ايون السلطه مونديال قلال تولوز دي فرنسا. داون هذا شكال بعد مدريد، هذا شكال امريكان. اش لقات الزر بلي لا ميتيو ولاش لي فرونتيير. كنا اش نشكال لي دوني الى الجزائر. هنا تشكال لي دوني الى نوك الى الموند. شو ستان ليشونج اكن تصرف امشي للحال عند نيرون ان لي زالحال عندي لا ذاك اي غار خاطر ما تفضل سيدنا ما يلي مار ما ديسكال زي حوايجها الفيزا دار ما زكال شنو نيرون حوايجها الفيزا كيكني صافي تيقد الزا اين نور كتي تصرف اين اغورس بوكن تزمير تخدم الواحد اونسومبل بور اون بريفيزيون جوست. زيادة غاروايا نقول موسى أن في وثن الجهة يتوكلفن سونا ذي قوينك يعنان لحالة تيناوث نساني عدان. ثالث إوا كان الصوضان غاري سلان لحالة تيناوث أراديلي نسيا غفساون. ثاقي الجهة يومي يقارن لا كليماتولوجي. والمهمة تاعو هي يدير ينشر منشورات عدة، وهي باغ اكزومبل ديكادير تاع 10 ايام تولي 10 جور نخدموا هاد النشرة هادي enfin sous forme de papier. وعندنا تاني كل شهر عندنا un bulletin à élaborer et un troisième bulletin c'est annuel. Donc il englobe كما قلتي المناخ تاع كامل العام وفيه beaucoup de renseignements très utiles comme la température, la pluie, l'insolation, l'humidité, les phénomènes. Alors le bulletin décadaire, c'est un bulletin qui est destiné aux usagers ou même c'est un bulletin d'information climatologique et agrométéorologique. Il y a beaucoup de services agricoles qui demandent ça parce qu'ils trouvent les renseignements dont ils ont besoin. وهادو المنشورات هادو هذا تاني c'est un bulletin mensuel d'information, c'est à peu près la même chose mais sur l'échelle mensuelle. On a beaucoup d'abonnés, toutes les universités d'Algérie sont abonnées, les entreprises, les services agricoles, donc c'est-à-dire au moins il faut un abonnement annuel. وجداني جونيوراني سالاني عناني حنا تيناوث تشقيع انتن غير وطاس نتكوبانيين ذو غليفن قحريشن يمخلفن عمنا مارين إنا فاين تيكوبانيين تذمسا ذا الصهد ثفلاحث أغليف الأمور نبيلك تونات. أما كان إنغماسان الراديو التلفزيون بوين مورنسان قويا إمين يالاس سوجداني سالان نساني عنان ثيناوث. L'axe peut maintenir progressivement toute la journée. Quelques chose déjà à partir de 1000 mètres cubes.
كيف اللي تهجر كلاس قبل الحضارة نعم ناخذ من بريفيزيونيست كاين ناخذ من لا ميتيورولوجي هضرنا في حالة ديما في الساعة كنتينا كيض اللي ضوينا على قبيل ممكن تزيد معايا بدا لنا نفسي عندي تدوني سيكا مني نخمم بريفيزيون دو 5 جور نتفقا نهضرنا شكا خمم لي بولتان ميتيو يكون يصلح شانتيفيكات نخدم كان في موسيقى ماشي ندير تيراست ناخذ كندا جيري خدمنا في موسيقى في موسيقى c'est un mot français, ça veut dire bulletin météorologique spécial. Beaucoup connaissent un chien un BMS, c'est un chien qui entre dans la prévision. C'est un seuil qui est mis. Maintenant, par exemple, il y a des scopes pour les airs. Il y a des scopes pour les airs qui sont un BMS. Ou les manuels, tu vois les rascas, à 25 mm, et 12 ساعة في سنة الجزائر، يلقى الشكل un BMS. Dans le cas de الصحراء، أين ينال كفور؟ ماشي 25 ملم كالشكا الصحراء ايضا الصحراء تولي البرميل وكل يمكن الحاله داكي الجزائر لا لا كوفرتور فيجيتال اكسيتيرا زمان تطلع في السوق صافي داكي الجزائر 25 ملم 12 شويه الصحراء 15 ملم 12 شويه الى دارنا بي ام اس وتفل كدو شويه تفل هكا كيما يتسد لنا لا سيركيلاسيون يتانفلونسينا في العيفه الكواس شكال بي ام ولما لو كتولي واحد 10 سنتيمتر فوار بلوس شكال بي ام اس البي ام اس البيتيس اش الزرم اي غير البيتيس بي ام اس ستيمال ليرت المهم تشكاعات المينيستير الانتيريور تشكاعات لا بروتيكسيون سيفيل تشكاعات اوك لي طياره وكل تموره كونسيرن هنا داير البي ام اس لاني رانا شكال الميورور كل لي زابيس ايضا بكون كل يوم هذه لي ماتيريال اللي الناس نيسيسير بور فير فاس à la situation à des zones. ستسوي لاثاقي غثرارن الموسى يصوض ذي جماعة إسالان الديناوث أم بلوبيومتر يتقسين القدار بوكفوري وثان هيليوغرافي يتقسين الحمون قطيج أنيمومتر يعنان أظن ذو بحرير لاجيروات إدي تكن الجهة غسين ديثك وضو ذي تسوي لاث النظام. الميتيو الدجاجاتي تلعب الدور تاع العدسه تعرفوا العدسه هي 6 تاع الصباح 6 تاع العشيه إليو هي من كلمه إليوس إليوس هي الشمس اللاتينيه يقولوا إليوس هي الشمس. مثلا أن نحفظ حاجات جدد في الميتيو. غارو السناقي عدانا نصميض ذو ذفالي وثانا سواطاس ذياك ثميوين نتمورثناغ مبلا الشك ياقيا يقلاد سواطاس بوغورن امتريسيتي يقزمان لخصاص من الغاز إفرداني غلقان أردغان ذي ثميوين يتوى عزلان ويقبعذن هاثايا يتوغال غروطاس نسبة زاد بقى ديال لاكوزينيس يبقى تزرم ديوز الحاجه اي لا ميتيو لما لا سيركيلاسيون جينيرال الا لي سونتر داكسيون لا ميتيو اون ديبريسيون نا انتيسيكلون لي زونتيسيكلون لا ديبريسيون السن الا لي زونتيسيكلون دي زاسور الا نون بلانتي لا انتيسيكلون سيبيريان اكسون مانيك لا لا سيبيري تلاقي لقى الناس داروا ديبريسيون تاع الصحراويين لا في الصحراء الجزائر ويجيني لي سونتر كيني امكان السن لو كان هذه الدن ازمات هذه الدن الوقت كيدز
وسا قاعد مثلا لا بريفيزيون مثلا ميتيو هذا دطاس افلونتي سيكلون سيبيريان لونتيسيكلون سيبيريان يبدل الامكان اللي هو نعم اللي فاروا يصب يبلط في لا ميديتيراني هذا في الميديتيراني تلا اطاسي ميديتي شارجه في الميديتيراني يقيم ديالنا يقيم كثر سنين السمانات لاني وانا ندير 3 سمانات لاني وانا ندير ريسيكور عادي في السويد اش لا قنص لان كيدير طالن زعما ديال سي شونجمون كليماتيك لان كيدير طالن سي سينيال دو شونجمون كليماتيك خاطر الشونجمون كليماتيك سي اون لونغ دوري دو دوني دو 10 ans 20 ans voire 30 ans وكندير سي شونجمون كليماتيك سيثما النظام أكفور يوثان سلكثرا يقلاد سي حمالان بوامان بقطاس مكان ذي الولاية الطرف ذو هوراني مقران عمي فردان يقغلقان ذي يمذانان يحصلون روفين أنسراكن. في الحقيقة كنجو نشوفوا يعني الوضعية الجوية نفس كمية الأمطار اللي تساقطت في الطرف تساقطت في منطقة قريبة من الطرف، ما كانش فيضانات في المناطق الاخرى. لماذا؟ يعني هنا راح نتسائلوا quel est le problème pourquoi il y a des zones inondées d'autres zones qui sont pas inondées. الحقيقه هو كنتكلموا على قابليه يعني la vulnérabilité du lieu. Il y a des endroits qui sont plus vulnérables à l'inondation que d'autres. لماذا؟ عرفتش الانسان دخل في الطبيعه، الانسان تعدى على الطبيعه. L'homme a changé dans la nature. L'homme a construit des constructions qu'il ne faut pas dans des endroits qu'il ne faut pas. Par exemple, في أسرة الوديان يعني l'endroit où الواد il prend son chemin. كي نبنيو في أسرة الوديان الواد مهما يجف راح يجي يوم وراح ياخذ المسرى تاعو وراح يمشي في الطريق نتاعو راح يرجع لطبيعته. إذا الإنسان هنا غير في الطبيعة، غير أشياء والطبيعة غير ممكن تضرنا. فينومين قلت في اللي قاعد شحال يقول ديال ضرر صافي زمان بدا القرار ديالك خاطر قسموا لينيتود سي ان شونجمون كليماتيك. إذا il y a des masses d'air qui circulent au niveau de la terre et c'est eux qui créent les perturbations. يكون هواء ساخن ولا بارد كيتخلط يعطينا اضطراب جوي. إذا كي تكون شيء عادي وكيكون ان اكيليبر سي بون لي بيرتورباسيون راهم ملاح، الفصول تكون مليحه نعيشوا الشتاء ونعيشوا كذلك فصل الصيف والخريف بطريقه عاديه، ولكن كيكون خلل كيكون هذا الزياده في درجه الحراره تاع سطح الارض راح سافا اونتريني ان ديزيكيليبر. أفدال ديلان ذيار ثالث إسفقنت ذا كان يلدو فدال اللي حالا تقناوث على دغان القدار نلحمون القاعة ينتوالي السمال يتنرني. أمك تزريم من زاند غاوسيوين إليق أنس حرس في اللسنس الخصوص يبنان ذو مسني غزران أكذا مكان يعرن أفلو يقول يتمضران إليق الحرس ضم قران سب تمزواروث ونمضران فلون تا بنادم وهمين يليق الخدمة تمقران تيليق خاتموق لدريث نوسدرس عند غوسيوين الضران ثونط سود الناس ورون قالوا انت عاد المرض هذا فسوث كم تنغذي سلامت وغير تمليليت.